النمرة ديالك كتكلاسا في المركز الثاني، كتفوز معنا بشيك ديال 40000 درهم استاذ، iPhone 13 Pro Max، وعندك شهرين د l'abonnement. مبروك عليك والف مبروك عليك سي انوار، الله يجعل كلشي مبارك ومسعود خويا. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. قسما بالله الا فرحنا لك كواحد من افراد الاسرة ديالنا سي انوار. لا لا، كلشي مبارك ومسعود خويا. الله يبارك سي فيك. انوار، الله يجازيك بخير استاذ، شي ورقة وستيلو باش كنقوموا بتحويل الحسابات، الله يجازيك بخير اسيدي. مرحبا، عطيني واحد شويه. مرحبا. عطيني واحد شوية د الوقت. ردوا البال الاخوان، ردوا. خليك معايا، عطيني واحد شوية د الوقت بما مرحبا خويا، انا معك والله. الله يجزيك بخير. المكالمة قابله للتسجيل حراستنا ليها جوج ضباط من ولاية امن الرباط، حفاظتنا على السلامة ديالنا والسلامة ديال الكادويات ديالكم. ان شاء الله النهار الكبير ديالك هو هذا سي انوار. تبارك الله عليك خويا، شرفتي بالوكالة ديالنا. الله يحفظك، الله يخطيك. شكرا على الاختيار ديالك لاحسن شبكة تواصل عوض الشبكات المنافسه، كشبكه خويا الله يجزيك بخير Maroc Telecom او شبكة Orange. الله يجزيك بخير، تبارك الله عليك. الله يحفظك. عمري انا معك. oui، خديتي شي ورقة وستيلو سي انوار؟ اه، هما معايا. ذكرني بالمدينة اللي راك تواجد فيها حاليا. فاس حاليا. حاليا في مدينة فاس. بالنسبة للمرجع ال iPhone تاخذوا من مرجع اللي في طريق مكناس ولا مرجع اللي في طريق صفرو، شكون اللي قريب لك؟ اللي قرب ليا طريق موزار. طريق موزار، d'accord، ماشي مشكل. عندنا تما اللوين Gold، d'accord؟ كتاخذ la Gold. D'accord، ماشي مشكل. كاينه l'abonnement شهرين. هي الاولى مكالمات ولا انترنت الله يرحمك؟ عاودي ولا ما فهمتك. عندك شهرين المكالمات ديال l'abonnement gratuit من طرف الوكاله. نفوتوا هذيك مكالمات او لا انترنت بجوده عالية في التليفون ديالك. شنو اللي مناسبة ديريها؟ شوف انت اللي كتناسبك استاذ الله. شي الا كانت مكالمة يكون احسن. مكالمات، d'accord. الله يسخر الامر. بالنسبة لهذا الشيك هذا ديال 40000 درهم، الله يجعله مفتاح الخير. امين، الله يحفظك. لا لا. الطلب اللي منخرط معاك نفوتوا البركة ديالك استاذ. الله يحفظك، لا لا خطك. نعم خويا. شنو قلت لي؟ إن بنكات سي انوار اللي عندك معاهم خيرات اخويا كنفوتوا لك la solde، تبارك الله عليك. L'agence ديال ياش يعني؟ ما فهمتش. إنا بنكا إنا. البنك، كتقضي la banque. La banque ما عنديش اختي شي حساب، ما فيهاش شي حساب مثلا. نعم. ما عنديش شي حساب مثلا في البنك. لا، كيخصك حساب بنكي اخويا. ضروري. ضروري. ضروري ومؤكد مزيان اخويا. واخا. ما تستفاش القروض الصغرى. واخا. تبارك الله، 40000 درهم راه مفتاح الخير للوالدين والمالين الدار ان شاء الله. الله يحفظك. الله سبحانه وتعالى شنو جات في الوجيبه ديالها. الله يحفظك، لا لا خطك. تسنى نشوف الا كان شي حساب عند العائلة. الوالد ولا الوالدة ولا شي واحد ديال الوالد ديالك. انا نشوف ديال الاخ ديالي. الوالد ديالك وعندك ثقة كاملة فيه، من الاحسن شوف ديال الوالد. انا شفت الاخ. عاطي النمرة ديالو la banque. فهمت، انا شوف. باش غيتصلوا به حاليا وصيفط له par SMS. فهمتك، انا نشوف دابا ال compte ديال الاخ ديالي. الاخ ديالك فين عنده le compte اخويا؟ عنده في CHU. عنده في ال CH، عطيهم ال numéro ديال الهاتف. واخا، انا واخا. انا نزيد نشوف واش عندي هنا حيت déjà كان صيفطوا ليا، صيفط لي فيه شي حاجه. ولا كتشوف la carte guichet ديالو، ال carte guichet ديالو اخويا. ال carte guichet ضروري؟ oui، ضروري la guichet ديالو خويا، الله يجزيك بخير، على حسب المدة ديال انتهاء الصلاحية ديالها، الله يجزيك بخير، والمعلومات اللي كيطلبوا منكم الناس ال CH. واخا، قلت لي 4 المليون اللي 40000 درهم هي 4 المليون. 4 المليونات اخويا، اللي يسخر لك الله سبحانه وتعالى. راه قسما بالله الا فرحت لك واحد من افراد الاسرة ديالي، باش نكونوا واضحين. الله تبارك يحفظك. الله الله عليك. يحفظك. شوف اخويا، الا كاين شي واحد معاك في الدار، الوالد، من الاحسن فوتوها لك الوالد ديالك. واخا، انا غادي نشوف. شوف الوالد اخويا، الله يجزيك بخير، قريب ليك، سولو، قولوا اين بنك عنده، هز la carte guichet ديالو وسولو واش عاطي النمرة la banque، راه غيكون عاطي هو les numéros ديالو la banque فين غيصيفط. نسولك اختي، واش العيد غدا ولا بعد غدا؟ لا، نهار السبت ان شاء الله بحول الله. نهار السبت اختي، وما حشمتوش كتنصبوا في هاد العواشر هاد.